اللهم صل على محمد وآل محمد. مساء الخير، مساء الورد عليكم أعزائي عزيزاتي صديقاتي، شلونكم أخباركم؟ إن شاء الله كلكم بخير وصحة وعافية. جبت لكم اليوم مرقة السمك أو تبس السمك بطريقة صحية وكلش كلش طيبة، إن شاء الله تسووها وتجربوها وتعجبكم أكيد. يا بنات شفتوا هاي كمية الزيت اللي ضفتها أو الدهن كلش كلش قليلة، يمكن خاشوقة أكل وحدة بس، يعني شوية حمد الدهن زين. خليت هذه القطع اللي دائما نسويها بالتبسي مالت السمك، الأفضل شيء نخلي قطع الراس والذيل، اي بس الشرح لا طلعته قليته، يعني سويته على جهة قليته، بس سويت مرقة السمك بهذني الشغلات بس. يعني السمكة سويت من عندها أكلتين. شوفوا يا بنات، حمص الوجه الأول قلبته على الثاني، ذبيت فوق التوابل كركم كاري فلفل أسود، شو تحبون من توابل تضيفون، وبصرة مطحونة هم تعطي طعم كلش طيب. ضفت شرايح من البصل، ضفت شرايح من الطماطة، وبعدين معجون، وبعدين شنو خليت عليه المي، خليته يفور طبعا مع الملح والحامض. وضفت همات نارنج يا بنات، تطيح موضة كلش كلش طيبة. تردون نارنج تردون مي حامض بعد بكيفكم. وها هي حدركم ويا بقية اللقطات، إن شاء الله تعجبكم هاي الأكلة، وإن شاء الله أشوف تفاعلكم الحلو ويا الفيديو. أقول لكم مع السلامة.